بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا. شنو احوالكم؟ ان شاء الله راكم بافضل خير. اليوم باش نودكم ب recette نتاع عصيدة الفستق ولا كريمة الفستق، كل واحد شنو يسميها. recette سهلة وتشرف قدام الضيوف وحاجة بنينة وما تتكلف حتى شيء، وبالطبيعة باش نعطيكم astuce سهلة من غير ما تبقي ترحي وتخرجي حتى وتستني حتى ال pâte تقر زيتها وكل الكلام هذاك الكل. كل شيء في الخلاط و très facile. خذيت 200 غرام تاع الفستق، زدتهم شوية متاع ماء. الماء نحط 750 مليلتر ماء قدامي باش ما نفوتش ال quantité هذيك. حطيت ال pistache في الخلاط، زدتها شوية ماء juste دوب ما تغم، ورحيته بال mixeur. راني قربت درجه ونص درجين وانا نرحي حتى لين ال pistache الكل ما عادش باين، معناتها لين ترحى الكل. بطبيعته هو هشوش هكاك ال pistache ترحى بالكدا بالكدا. نجي انا توا ونكمل الفرينة وبقية الماء. الماء نحطه قدامنا 750، ما نحطوش هكاكا معناتها بالهامش، 750 باش يجي الحكار قد قد. وحطيت 100 غرام نتاع الفرينة وش نحطهم، نرجعهم الخلاط ونخليهم يترحاو بالكدا بالكدا حتى يكشلين الفرينة والماء وال pistache يدخل الكل في بعضهم ويولي لي مزيج homogène. لهنايا بعد ما تاكدت انهم ça y est ترحاو بالكدا بالكدا، جبت الكاسرونه نتاعي. ماذا بكم تكون كاسرونه خشينه شوية باش ما تتحرقش العصيده نتاعكم، ونحطوها على الغاز. كان تلاحظوا هنايا راني من غير ما عديتها على الغربال، على خاطر متاكدة انهم دخلوا معناتها المزيج الجانس بالكدا وامورهم ولات واضحة. خليتهم على الغاز ونحرك ديما، شوفوا راني نحرك بطريقة بزربه، à part يعني انها الفيديو مزرب شوية، راني نحرك بزربه هكاك باش حتى كان فما boule ولا حكاية تتخلط الكل وتدخل في بعضها. كيف ولات تبقبق العصيده نتاعي، جبت صبيت لها شوية نتاع سكر. احنا رانا ما نستعملوش ما نحبوش برشا حلو في الدار، معناتها 100 غرام خذيت منها شوية بركة وحركت بالكدا بالكدا. لهنايا شفت حسيت ال couleur نتاعو باسل par rapport عمناول، على خاطر عمناول خدمت بالسطول. سطول بطبيعة فيهم ال colorant، هذاك علاش فيهم هكا اللون المزيان. حركت لهنايا بالكدا بالكدا، وكيف بقبقت وتاكدت انها طابت. شوفوا ال couleur محليه كي زدتهم شوية ال colorant، راهو هكا double شردوا بالكم تعملوا معناتها حاجة كبيرة، راهي يفسد ال couleur نتاعها وتجيكم مرة. لهنا كي بقبقت هبطتها على الغاز، خليتها même pas درج حتى بردت شوي ولما تشدت روحها، وباش نبدا نعبي في الكوبات نتاعي. لهنايا بعد ما مليت الكيسان وخليتهم ارتاحوا شوية، طيبت لهم كريمة عربي. ماذا بينا نستعملوا الكريمة العربي، ان شاء الله باش تلقوا ال recette نتاعها موجودة في القناة، على خاطر الكريمة العادية هذيك ك les sachets اللي نصبوهم في الحليب ونطيبوهم راهم في ساعة ما يميسوا، معناتها في ساعة ما الكريمة تعمل الماء، العصيده نتاعك تعمل الماء وتبدا مهده الكروسيه اكثر من العادي. هذاك علاش ماذا بكم تطيبوها بالكريمه العربي اللي هي بالنشا وبالعظام. لهنايا عبيت الصحيفات نتاعي بالكريمه وشديت الفاكهة هذيك الموجودة الكل باش نزين بها. راني حمرتها شوية على ال four، ماذا بكم دوب الليش على خاطر كان هيفوت فيه معناتها راهو يولي سايب المرارة نتاعه ويجي ال couleur نتاعها مش مزيان. ماذا بكم هكا دوب الليش، surtout ال pistache دوب الليش ما يسخن نطفيو عليه. لهنا اخترت اني نعملها مهروشه شوي، نحبك تقرميشه باش نزيد نزينها بالكعاب. باش نزين كل صحيفة ولا الشكل اللي باش نعمله لها هكا. صدقوني recette سهلة برشا وان شاء الله تجربوها وتعجبكم. باهي، باش نعطيكم astuce صغيره بالنسبة للي اول مرة باش تعمل عصيده ال pistache، عمليها بالطريقة متاع الماء هذه، راهي تعجبك. وكانك انت استعملتي قبل عصيده ال pistache ولا كريمة ال pistache بالحليب وتعمليها بالماء، راهي ماهيش باش تعجبك، على خاطر ال recette اللي بالحليب راهي ابن برشا برشا من ال recette هذه اللي بالماء. انا عملها عملتها بالحليب وصدقوني جتني بنينه على الاخر. وسنة عملتها مع ال recette هذه، عملتها سنة في المولد بالماء، اللي ذاقها اول مرة عجبتها وهبل عليها، اما انا حسيتها عادية par rapport متاع الحليب. هذه كانت recette لليوم، ان شاء الله عجبتكم الوصفه، وان شاء الله مولد مبارك وسنين دايمه.